بكره رايح اجيك بس هاي واشو؟ بس هاي ايه حفله بكره رايح اجيك كتم كتم تم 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 تجي خشم تجي اي والله ابد ان شاء الله راح اجيك راح احبك كل حي باذن الله يا هلا وين في؟ حفلنا وين؟ حفل شمر يا داري وين في؟ بس هاي راح تجي كتم تري هذا الصغير اللي عزم عزمه انت منطق الاسم زين يا ابوي عادي انا منطق الاسم زين ما عليك انا مرفوع علي انت كل ما جبت العيد قلت مرفوع عني القلم اي مرفوع عني القلم اي هذه عاد ندري مدربك عليها انت يا ملعون يا كل ما جاء شيء قلت مرفوع عني القلم ماني ملعون انا ماني ملعون انا ها وشو بس انا كل ما مسكوك الشرطه وانت جايب العيد قلت مرفوع عني القلم الشيوخ كبار شمر اي شمر كلهم اي بس خبر انا اصغرهم ولا كلهم يعزمونك ويرحبون بك وبدل الغير والغاسم يقول يا هلا بك والله يحييك وقلت تم انك تجي وتعشى عندنا بكره وتحضر حفلنا قلت تم قلت تم يا رب تم قلت تم واحد قلت تم بس بعد بس يبيك تعشى تعشى يا رب ان شاء الله نشمر ان شاء الله نشمر في الجنه شمر شمر يفتخرون بينا اقول يفتخرون بك ولكن ان شاء الله نم بالجنه انت ذنب ماني ذنب انا اقول انت ذنب من المسلوب انا صغار ما قالوا لك اعزمهم انت غير ذنب نقصت نقصت كنك جني جعلك السلام كل ما جبت العيد قلت انا ما مرفوع عني قال الله بشرك معطينا ضوء اخضر والله ما عطوك ضوء اخضر معطينا ضوء اخضر والله ما عطوك ضوء اخضر ابد يقولوا اعزم اللي تبغى والله لا قالوا لك اعزم اللي تبي ولا شيء والله تب والله تقول تب والله تحضر بكره يا ابن الحلال حضر انا جاي انا حفلنا يا ولد حفلنا بكره بكره راح اقول لك يا قليل الادب وين القليل الادب حاولنا يا ولد حاولنا لا لا ابو دارك اسكت الحين والحين وش اللي حابك انت وكيف بتروح الصوبك ها كيف بتروح انت شو بيجي بكره بحفله بيجي علي يطول العمر لا ولا ما بخربك ما تقول لي قلت والله اقول لك هاي والله بس تروح معي هاي والله خويني هاي والله ابيك تركب معي بس قول وشو خبر كباب بناقه ناقه هذا مصيبه من الرياض بكره ان شاء الله أبيك معي وتباسيني وتمسك الحبل ومعي اي ناقة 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 انت يمك ذيك مبروك ضرب الارض ذي وشو ارض حلوة بابركة حلوة والله يا ابن حلال كاني انا موجود انا بخاويك بس انت لو انا ما رحت معك انت من بتروح معه قلت انا يا اخوي ترى والله انا اجيك واخذك وابد مكفور رايح ترى تبديتني يا اخوي قلت انا قلت انا قلت ابد شمر كلهم يرحبون بك يهلون بك يا سعود قلت انا بس خليك تحضر بكره حفلنا حفلنا يا ولد وهم الصغير والكبير كلهم شعب اقرب شوي اقرب ما بقول لك انا كل ما قلت شيء قلت قلت تم قلت تم قلت مش تم اقول لك تم انا ما جيت عندي شغل بكره كيف نروح؟ ما عليك كيف تروح انت؟ قل والله شغل قلت تم لا تقول كنت تم لا ينفعك يا اخي قلت له شيء من ظروفك هنا وشو؟ ظروفك هنا ظروفك تو مركبها